السلام عليكم ورحمة الله إخوتي المتابعين. كنا قد وعدناكم بنشر تطبيق جميل وهو عبارة عن مقياس المطر، وهو يحدد كمية الأمطار التي هطلت عن منطقة معينة التي موجود أنت فيها، طبعا بدون ما تبحث على الإنترنت وبعض ما التقارير التي تنشر من بعض مراصد الطقس. بإمكانك بهذا التطبيق تعرف كم مليمتر هطلت من الأمطار على المكان الموجود فيه، بدون زي ما ذكرنا، لأن السحب في العادة قد تهطل بجانب منك غزيرة وعليك أقل غزارة أو أكثر غزارة بهذا الشيء. وبالتالي والبعض سمحهم الله يأخذ في أرقام ويضيف عليها أرقام لتصبح خيالية على كمية الهطول أو التراكمية. طبعا هذا هو التطبيق، هو اسمه مقياس المطر. لو أردنا مشاهدة شكل هذا التطبيق في المتجر، هو أول شيء هذا هو شكل التطبيق. لاحظ مقياس المطر، وهذا كل المعلومات التي عليه. وآخر تحديث يوم 13/10/2019، يعني تحديث جديد وجديد جدا. هذا هو التطبيق. لو فتحنا التطبيق سيكون بهذا الشكل. أول شيء عليك هو تحديد مكان وجودك. كيف يتم تحديد؟ ننقر على الثلاث الأشرطة الموجودة هنا، وعلى هذه النقطة وهي الخيار الثاني يحدد لك مكان وجودك. مثلا مكان وجودي أنا مدينة أوجرة، نضغط على علامة الصح الموجودة في أسفل الفيديو، وبالتالي تبقى المعلومات كلها على المدينة أو المكان الموجود فيها أنا فيه بالتحديد. طبعا هنا في اليمين فيها التاريخ وفيها التنبؤات، فيها الأسفل فيها أمطار ودرجات الحرارة. طبعا نحن نلمس الأمطار. طبعا مدينتي لا يوجد فيها أي أمطار. لاحظ 0 0 0 0 طيلة الأيام القادمة. التوقعات، طبعا التنبؤات تكون لا وجود لأمطار متوقعة على المدينة التي وجدت فيها. ولو ضغطنا على التاريخ يعني يعطي الفترة الماضية كم نسبة الأمطار التي هطلت. طبعا هذا التأخير نتيجة لي أنني أقوم برفع فيديوهات في هذه الأثناء، وبالتالي الإنترنت محجوز لعمليات الرفع. لاحظ لو ضغطنا على نقطة الأمطار في الأسفل يعطينا أو درجة الحرارة. نحن ضغطنا يعطينا درجة حرارة، ولو عدنا وضغطنا على الأمطار يكون كمية الأمطار التي هطلت في الأيام الماضية. لا نحن تاريخ كيف تنبؤات الأمطار. المفترض واحدة منها أن تعطيك للخلف. المهم بإمكانك بهذا المقياس تعرف كم كمية الأمطار التي هطلتنا. زي ما ذكرنا أنا عندي فقط الحرارة. لاحظ درجة الحرارة على مدينتي كيف كانت خلال هذا اليوم 25. طبعا كانت في أقصى شيء وصلت هي تقريبا كانت في حدود 19، ثم ارتفعت حتى 26 أو 27 درجة. غدا حسب التوقعات ترتفع حتى نفس الدرجة ثم تنخفض، وبعد غد 27 تكون بهذا الشكل. يعني بالنسبة للتنبؤات عن درجات الحرارة. لو ضغطنا التاريخ، لا أعرف لماذا التاريخ لا يعمل. هنا في الأعلى المفترض أنه يعطيك كمية الأمطار التي سوف تهطل. لو ضغطنا عن التاريخ، نعم هذا هو التاريخ، يعني التاريخ الذي مضى. لاحظ كيف كانت الحرارة، كيف ارتفعت فقط تقريبا 26 درجة مئوية. هذا كل ما أود قوله. بإمكانك وهنا في الأسفل النقطة التي
بجانب زر التسجيل. هذه النقطة دليل على عودة تمركز، يعني انتقلت زي ما من شارع إلى شارع ثاني بإمكانك تغيير المكان. نأمل أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم واستحسانكم. طبعا رابط التطبيق أسفل الشاشة. بعون الله، دمتم بخير والسلام عليكم.